السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله يا نهاد، الحمد لله. انت بتبعتي لي الثبتينة والحمد لله. آه الحمد لله رب العالمين. انا فاهم انك بتبعت عشان الثبتيني وتقوي عزيمتي، بس انا بأكد لك انه احنا على ارض الواقع احنا اللي بدنا نقوي الناس اللي برا، لانه احنا الحمد لله وصلنا. احنا وصلنا والحمد لله عقدتنا ثبتت، والله ورجانا اشياء بعينينا الليلة. والحمد لله كان قصف، يعني أكاد عمري ما سمعت في حياتي صوت أشد وأشنع من هيك. لكن سبحان الله دعاء الدعاء، اللهم ألقي أمنة من نعاس على أولادي. والله العظيم والله العظيم ولا واحد من أولادي صحي. الدنيا حوالينا بتتساقط، كانت قطع، شظايا، أصوات مخيفة، لكن الحمد لله ولا واحد من أولادي صحي. رحمة بأطفالنا، الله الله أكبر من الجميع. لا تقلقي علينا وادعوا لنا. واحنا يعني احنا بدنا نثبتكم ونقول لكم يا رب تصلوا مرحلة انكم تكونوا زينا. يا رب يكرمكم الله وتصلوا المرحلة اللي احنا فيها. ان شاء الله ربنا بيكرمكم وتصلوا مرحلة الثبات في العقيدة، والثبات في الدين، والثبات في الحياة. والحمد لله رب العالمين. الطفل الصغير قبل شوي عبد الله ابني عمره 3 سنين بقول لي يما انا حاسس بدي اموت. بقول له لا يما تقوليش هيك. لا، بقول لي حاسس بدي اموت، بس مش بدي اموت، بدي اروح ارتفع. خلاني ابكي بكاء شديد. سبحان الله عمري ما سمعت كلمة من طفل وكأنه الملائكة يعني بتنطقه. زي اللي فرعون رمى ابنها في البحر في الزيت وقالها اصبري يا اماه. طلعت في الولد، طلعت هيك وكأنه ربنا ايش بقول لي، حتى لو مات فهو شهيد، وهم أحياء عند ربهم يرزقون. حتى الأطفال عندنا الله بنطقهم بكلام هم ما بيعرفوا إيش يعني، إيش بيعرفوا. استغفر الله استغفر الله استغفر الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. فما تقلقوش وما تخافوش، بس وصية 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 لكل حدا بتقابلوه في حياتكم من هلا لما تموتوا، وقولوا لأولادكم إنه في هذه الأرض كان في ناس قالت لا إله إلا الله، وفي هذه الأرض ناس ثبتت على دين الله. قاعدين احنا فئة قليلة، مش بنحارب في إسرائيل، احنا بنحارب في أمريكا، رأس الظلم في الأرض. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. احنا بنحارب في أمريكا نفسها اللي دول عظمى، احنا بنحارب زي الفرس والروم. فلا تقلقوا علينا، ادعوا لنا إذا متنا شهداء، ادعوا لنا إذا عشنا والله أكرمنا كمان ادعوا لنا بالثبات. الثبات صعب، أرض المعركة صعبة كتير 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 فوق الخيال، وخاصة إلنا كنساء وأطفال. ادعوا لنا الله يفرجها علينا. سمعي كل الكلام هذا لأي حدا بتعرفيه، سمع أي حدا وقولوا لهم حسبي الله ونعم الوكيل. وصية وصية وصية، هذه إن شاء الله نعشنا أو متنا هذه وصية إلكم. حدش يشوه صورة المقاومة عنا. المقاومة أشرف من أي بني آدم على وجه الأرض. المقاومة بتدافع عن بلدنا ووطننا وأرضنا وديننا قبل كل شيء. المقاومة بتدافع عن أي حاجة. المقاومة قاعدين بيقولوا في الأخبار إنها بتنفذ أجندة معينة لحدا معين. هدول المرجفين في المدينة، هدول المرجفين والمنافقين بينشروا إشاعات. قطع علي الصوت، صارت قصف شديد شوي. الحمد لله رب العالمين على كل حال. معلش بطول عليكم، بس يمكن تكون بعد هيك الله أعلم، يعني كتير الموضوع صار صعب، كل يوم بكون أصعب من اللي قبله. الله أعلم متى أقدر أحكي كمان مرة، أو يمكن تكون آخر مرة، الله أعلم. ولكن ولكن لازم تفهموا النقطة هاي، تفهموها فهم شديد، لأنه التاريخ بيتغير، والتاريخ بكتبوه ناس خونة. لأنه الخونة من الفلسطينية حيجي يوم من الأيام يكتبوا إشي تاني، إذا الله ما مكن إلنا، والله أعلم. إن شاء الله الله بمكن. لكن المجاهدين يا رب.